قطر يا قطر هادي داري في تيتالت، قطري الفقير. دائما هاد الراية كاينة في الدار. الله ها هي لكم ترفرف مسيكينة والنية هكاك. السكن انت من ورا الدار، الحويش الصغير اللي بسر الدار. هاي الشجرة اللي كنت في واحد الفيديو على حساب ديك الطفلة خيرت. هذا الباب الثاني، الباب الثاني مرق الجريدة. الله او هذا مكان. هذه الزنقة، هذه زنقة، هذه زنقة دي تحت الباب، هي تحت الباب. هي قطر دايرة في الباب ديال الدار لداخل. هذا لا بيا، هذا لا الحوش، حوش الدار مراح تيحت في الصيف ولا شي. الله يا هاد الدار من هاد الزر هكا. وهذه الميطيرة مسيكينة هاك. بعد راهي الشجرة ديال اللي قلت لكم. والله او نهار نتمنى ندير لها شي مرطوب باش تجي شوية زوينة. والله او هذا ما كان بكم. هذه الزنقة تعرفوا داري معزول الله يحفظ وحدها. وهذا نتمنى شي نهار ان شاء الله يكون عندي شي فليسات ندير شي حوش هنايا لا الطريق ولا شي لعيبة، شي دار جديدة ان شاء الله تعالى. هذا هو القطرون، هذا شارع قطر. دخلوا الخريطة تلقاو شارع قطر هو هذا. والله هذيك اللي وريتكم في الاول زنقة الدوحة. هذه الجالية جابوا لي هذا ال poteau ديال الضو هنايا حدايا كيشعل الضو، الله يسهل عليهم ان شاء الله. حمزة العاطي كيف كتشوفوا، حمزة العاطي على الباب. مرحبا بكم. قطر يا قطر.